لعنة الله عليكم يا فروخ الحرام يا ظنة الكلب. والله ما نبي نطلع في مقاطع، والله ما نبي نطلع، بس اجبرتونا ان نطلع في مقاطع. يا ظنة الكلب يا فروخ الحرام يا مجلس الاجتماعي نتاع بن وليد. تمام، انتوا اصلا ما تمثلوش الا انفسكم. تمام، النقطة الاولى اللي هي نبي نوضحها الليبيين كلهم. جو شيوخ من بن وليد وعدوا جو البطل ليبيا محمود الورفلي، فارس يحيي قبيلة وقبيله ما تحيي فارس، هذا هو اللي حياها ورفله. فكونا من الكذب بعدها ما نزيدوش عي بعضنا. فارس يحيي قبيلة وقبيله ما تحيي فارس، من الاخر فارس هو اللي حياها ورفله، كلكم تعرف الكلام هذا كويس. المهم جو شيوخ ورفله شياب من بن وليد، جو البنغازي واستقبلهم بطل ليبيا وعدوا القيادة العامة واستقبلهم سيد المشير ولبى نظام. انهم هم شن مطالبهم؟ مثلا مطالبهم انهم يبوا مثلا يبوا امن، يبوا امن كيف ما نحن قاعدين مثلا، كيف ما قاعدة بنغازي في امن، كيف ما قاعدة يعني يبوا جيش وشرطه والى اخره، يعني ما طلبوش شيء. مثلا اطلعوا يا ليبيين، انا خاطب في الليبيين كلهم، اطلعوا مجلس الاعلى لشيوخ المجلس الاجتماعي لشيوخ ورفله بن وليد نفوه وقالوا اي واحد عدى طلع من تحتنا ولا قال يدوي باسم ورفله هذا ما يمثل الا نفسه. تمام، اتضح ان المجلس الاجتماعي بتاع بن وليد ياخذ في فلوس من مصراته، و ما انا ما نبيش نقول لكم من ومن، عرفتوا. المهم وبرعاية من؟ برعاية ولد الكلب يوسف شفتر، وانا عارف كلام هذا كله. تمام، انا نبي نعطيكم نقطة بس وبعدها بكمل لكم موضوع، ما نبيش نطول عليكم. في شاب من بن وليد بارك الله فيه، الراجل هذا بطل من ابطال ورفله، شاب هو اسمه طارق الذيب، يحارب مع الكاني في طرابلس مع اللواء التاسع مع الجيش يحارب. فك ابل من مصراته وتموا يجدوا فيه المصاريت، وصارت حتى مناوشات بينه وبين مصراته، ورنوا عليه المجلس الاجتماعي بن وليد وكلموه قالوا له لا الابل ضروري تردها، ومنهم يوسف شفتر كلمة يا والله بطل الراجل وما باش يعطيها لهم وفرقها على الجبهات. والله يا راجل بالجودة بيك يا طارق، بالجودة بيك نحن هلا. انا دايكي ولد مصطفى بوسيف عبد الله بي اللي جاب السبايا حطم بي، اللي كاين ياخذ في الزيتون من مسلاته ويزرع فيه في الوادي ايام الدنيا دنيا. يا شيوخ، يا شنو اسمكم انتو، يا مرتزقة، مش مجلس بن وليد، يا مرتزقة يا كلاب. محمود خط حمر يا فروخ الحرام، محمود ورفلي هذا محمود دايكي خط حمر يا فروخ الكلب، والجيش خط حمر، وعيد شفتر والله العظيم نلبس محارم نحن كم طلعنا. انتم ما كمش ورفله عيد شفتر اصلا، انتم ما كمش ورفله يا فروخ الحرام، لعنة الله عليك انتو يا عيد شفتر كلكم بكرة ابيكم بالمجلس متاع شيوخ ورفله. تي نحن ورفله شيوخ نعرفوهم كويس، نحن اللي مثل ورفله الشيخ حسني، الشيخ مفتاح مصباح، مفتاح عمران، الشيخ حسن مذكور، يعني معروفين الشيوخ اللي جمعة مذكور رحمة الله عليه، يعني اما اللي الشيخ مفتاح معتوق، اما اللي مثلوا ورفله، اما لا لحسوا لا ني، اما ناس مع الوطن، رجاله مع الوطن، مش كيفكم انتو يا كلاب يا ظنات الحرام. ورفله طبق والسعادات خطاء، والله العظيم والله العظيم يا تنظف بن وليد يا نخلي دين امها حرب اهليه في نص بن وليد. انا تميت حتى طلعت حتى من يا خليها حتى حرب اهليه في نص بن وليد. ورفله طبق والسعادات خطاء، والسعادات هم هلها ورفله. لمن متلمات والدعكة والى اخره. يا كلاب يا مسجد الشيوخ بن وليد، نوصلكم رسالة انكم انتو تمثلوا انفسكم، ما تمثلوش ورفلة. لعنة الله عليكم يا سراقة يا لحاسة يا متعين مصراتة. ويا.